احتيال أستاذ. احتيال، نعم احتيال. نعطيك شيك وانا عارف بلي ما عنديش رصيد. هذه الطريقة للأسف الشديد صار يستعملها كثير من النصابين والمحتالين. نجي نتعامل معك، كيف؟ نتعامل معك، نعطيك شيك، نقول لك هاك شيك روح اصرف، وانت تمشي الدور وانا نمشي نروح للشرطة ندير التصريح بضياع، ونهز هذاك التصريح ونروح la banque ندير عليه opposition، ندير عليه اعتراض. هذه كثير موجودة في احتيال أستاذ. احتيال، نعم احتيال. نعطيك شيك وانا عارف بلي ما عنديش رصيد. مباشرة انت الدور غير تمشي، انا نمشي للشرطة ندير تصريح بضياع، ولا ندير تصريح بضياع اليمس بالامس، تصريح بضياع وندير opposition في la banque، ونروح اليوم نعطيك الشاك ونقول لك هاو الشاك على بياض، دير فيه واش تحب. انت تروح بنيتك، نتفاهموا على شهر، انت شهر تروح تعمر ودير la date هذيك بعد ما مضيته لك انا، تروح la banque يحكموك، ويقدروا حتى يبلغوا عليك الشرطه، يجيو يحكموك الشرطه. احيانا تكون انت حسن النيه، تعشي انت في حصله قانونيه. اذا الشيك ماهوش اداه للعب، هو اداه للوفاء، وعواقبه جد وخيمة وجد خطيرة على من لا يحسن استعماله. واضح، شكرا.